Bon، نقول لكم من دروك، الى الفيديو شفتها طويلة ما تنخلعوش، غادي نكون لابسه نفس اللبسه ودايره نفس البابيون كل غراين الصغار في شعري ولابسه نفس la veste، نفس المكياج. لا شفت الفيديو طويلة نقطعها على زوج، ندير واحدة غير les produits، واحدة الحوايج. ولا شفتها بلي تدخل défilé ندخل défilé. دروك نفوتوا للحوايج. الحوايج راني حطيت لكم على انستغرام وراكم هبلتوا هبلتوا، mais vraiment هبلتوا على هاد la robe، وبزاف راحوا في H&M وحوسوا عليها وما لقاوش les tailles. فهذه جابتها من H&M، راهي مازالت موجوده. قلتوا لي صوروا، قولي لنا الموقع وقولي لنا شحال. راهي موجودة دروك، نخرج لكم الفيديو، مازالت موجودة في H&M من 40 اورو مخرجينها، من 40 اورو مخلينها 20 اورو، 19 اورو بالضبط. مدوبليه، c'est-à-dire اللي تبغي تلبسها حجاب دير تحتها un pantalon slim blanc تجيها شابه، un pantalon slim كيما نقول لك bleu marine تجي عليها شابه. هنايا عندها في les manches des boutons، تجي هنايا مزيره ومن هنايا يجيك من هكا كاع هنايا bouffante، عند الرقبة هنايا مبلعه، c'est-à-dire مسطوره. اللي تكون دايرة الحجاب ديرها غير الخمار تاعها صدرها ما يبانش. Voilà، انا لبستها مع trench-coat ولبستها مع des chaussures basses و à talons. غادي نوريكم التصاوير تشوفوهم. دروك نروحوا لهادي. Voilà، راني نرفد من ال sac ونوري لكم هادي. كيما راكم تشوفوا هنايا تتهود على les épaules، تجيك من هكا على les épaules. Tissu تاع فيشي، الكتان تاع فيشي، سموه فيشي. هنايا راه فيه هاد التشراتشف كي من هكاك، هاد الهدوب، voilà، شغل pompon كي من هكاك. من تحت الثاني فيها راهي توصل عند الركبة. Voilà، للصيف حاجة مليحة خفيفة شواله شوية transparente، ديروا حسابكم في un jupon تحتها. هادي voilà كحلة، ما قلت لكمش هادي من Shein. Voilà، ودو la taille تاعكم، ما تدوش la taille كبيرة، صافي لا ديري M دي M. هادي من Shein، voilà كيما راكم تشوفوا فيها elle est bien doublée، ماشي transparente. Voilà، غادي تشوفوها في التصويره، vraiment très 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 élégante. هنايا les manches تاعها bien bien bien، la coupe elle est mais تهبل، كما يقولوا خواتنا المغاربة تحمق وخواتنا التوانسة ياس، لا يقول برشا طيارة طيارة على الاخر، صح؟ قولوا لي تونسيات، برشا طيارة طيارة على الاخر. Donc voilà، شايله الحاجة هذه دو une taille فوق la taille. Après ديت un haut comme ça، ça fait femme fatale، ça fait femme sexy. راني معاكم في هذا الشيء. Voilà، جاي stretch، جاي bien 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 مرسوم. دو la taille تاعكم، يرسم لك، c'est-à-dire داير شغل une gaine. يا هو زعما كاين robe courte، بصح ما نكذبش عليك ما نجمش نلبسها انايا وحدها، نلبسها مع un pantalon. Donc voilà، طويلة لتحت، بصح شوالا مين ترسم الجسم بزاف، كون ما ديريش تحتها un pantalon ولا تبان بلي vulgaire، parce que رسمه الجسم بزاف. ف au moins تلبسيها comme un haut. Déjà اللي هنايا كاع متقبه كيما راكم تشوفوا، زعما sexy، voilà، très féminine. الا زدتي لبستيها وحدها ودرتي معاها talon غير، voilà، c'est même pas la peine. Donc تحاولي نتيا تكسري هذاك السكسي اللي فيها بزاف ب des baskets مع بونطالون مع des sandales، des choses comme ça. هذه تاني جاية من Shein وانا ديت la taille تاعي اللي هي M. J'ai pris un pantalon comme ça orange، ماشي روج، ماشي احمر يا البنات. ماشي قال لك قولوا على مرت عمر، قولوا عليها لابسه صباط احمر وكيجي عليها. Je crois، صحوا لي، انا قيله سمعتها ملي كنت صغيرة. خاطش مامتي كان عندها صباط احمر وكانوا يقولوا لها كيما هكاك. كانت تلبس المرمى، المرمى اللي هي الكسا اللي موجودة في تونس وكاع. زعما مش عارفه المغاربة عندكم كسا، ديروا كسا؟ مش عارفه المغاربة يديروا كسا، كتبوا لي. بصح شفت التونسيات يديروا الكسا وحنا عندنا الجزائر الكسا، والعروسه لازم تكون عندها كسا تاع مرمى في الجهاز تاعها، تروح بها للحمام وكاع الحمام الاول. Donc قولوا لي لهاد الصوالح تبدلوا، parce que انا حاسه روحي شحال ما رحت الجزائر شحال من حاجة تبدلت. Donc voilà، كنت نهضر على مامتي، كانت دير المرمى وتنقب كي من هكا، ما كانتش دير العجار. بابايا الله يرحمه كان صعيب بزاف، ما يبغاش دير العجار، تنقب غير العين كي من هكاك وحده تبان. وكان شاري لها des bottes cuir بال talon وجايين حمرين، حمر، c'est-à-dire un rouge bordeaux، ماشي حمر حمر، un rouge bordeaux. Franchement كانت تهبل، تلبسهم تك تك تك. يعطيكم ديك الكسا تاع المرمى. كان كاع الناس يقولوا لها قيل على هذه، قولوا عليها، قولوا على مرت عمر، قولوا عليها لابسه صباط حمر وكي يجي عليها، وانا لابسه orange وكي يجي عليا. Donc voilà، عجبني هذا بزاف بزاف، ماشي طويل، c'est un 7/8 mais pas slim، فهمتو؟ ماشي جاي évasé، ماشي جاي slim، كيما هكا droit، جاي droit. وديت la taille 38 وديتو 12 اورو من 30، من 30 اورو دايرينو 12 اورو في H&M. Voilà، دوك تشوفوا في التصويره شباب بزاف، tissu تاعو للصيف يهبل، vraiment بارد. اديت معاه le haut، voilà، كريستينا كوردولا، كريستينا كوردولا، كريستينا كوردولا تقول لكم c'est pas bien l'ensemble dépareillé pour être tendance، mais la tendance cette année، قالت لك ديري les tailleurs، ديري l'ensemble، ديري la même couleur. Et ben cette année نديرو la même couleur après 6 mois. De toute façon, la mode, elle est tellement moche qu'ils sont obligés de la changer tous les 6 mois. Mais c'est vrai, hein, c'est véridique. Elle est tellement moche, elle plaît pas à tout le monde. Tous les 6 mois, la mode تتبدل tous les 6 mois. C'est pour ça كاين printemps-été et automne-hiver. C'est pour ça, tous les 6 mois تتبدل la mode. Donc, حنا دروك رانا مع هاد الموضة نلبسو ensemble مع بعض. هادي جاية تحسوها ماشي حرير بصح mousseline، vraiment رطبه، très bonne qualité. ديتها 36، راهي تلبس كبير. ديتها 36 وشريتها 10 اورو من 35، من 35 اورو، قال من 35 اورو. كنت تشوفوا الرقم تحت، من 35 اورو ديتها 10 اورو. Donc voilà، ماشي transparente بزاف، c'est-à-dire كي باغية les sous-vêtements تاعك ما يبانوش تحتها، ديري du rouge ولا ديري couleur chair هكاك nude. عجبتني تاني هذه la robe بزاف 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 من هكاك. C'est pas des petits pois، c'est des petites taches هكا، on dirait des taches de girafe ولا de léopard، mais c'est pas la même disposition على هاد les animaux. جاية هكا des traits vraiment droits، vraiment verticaux. عجبتني هنايا la manche تاعها هنا bien عريضة كيما هكاك، مزيره بالثقيل، في الصدر مبلعه مسطوره. تاني هذه تجوز ك liquette البنت متحجبه ولا مراة متحجبه. Voilà، وطويلة وبارده بارده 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 بارده، franchement الكتان راني دايرتها دروك على وجهي ما تبرد لي في خدودي. Donc هذه كانت من تاني من 35 رجعت عليا 12 اورو، 12 اورو. نوري لكم voilà، من 35 ما تشوفوهاش راهي من تحت 12، ولا السعر 35 راه من تحت. Voilà، après نروحو الاولى اللي قلبي طار عليها، كما قال لك نصرو القلب بغاك والعين سخفت عليك، وعيني سخفت عليه. فهاد الفستان، هاد ال robe، voilà، تحسوه حرير بصح هو ماشي حرير mais تحسوه حرير franchement. واللي عجبني فيه هاد la touche اللي هنا très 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 originale، un vrai plissé، voilà، un plissage magnifique هنا sur ال côté، غادي تشوفوه في الفيديو وتشوفوه في التصويره. وديت la taille 38، وهذه تاني كانت من 35 رجعت عليا 15 اورو. صافي هذه 15، اللي بالازرق والاحمر 19، واللي بالكحل 12، كاع من 35 اورو. Voilà، هادو اخر مشترياتي، بغيت نوريهم لكم vite fait vite fait، مازالهم موجودين في ال magasin، وراني راوت رحت ومازالوا موجودين. Après في les tailles بالك بقاو les tailles شوية الكبار 38 36 يطيروا، mais نتوما شوفوا في ال magasin راهم في كاع الاشياء. انا اختي شافت عند اشياء اللي عندها وصابتهم. زيدوا شوفوا في ال site internet باش تشوفوا la taille تاعكم. ان شاء الله هذا الفيديو يكون عجبكم، ان شاء الله يا ربي ما كنتش طولت عليكم، ان شاء الله يا ربي نكون خفيفة على قلوبكم. Merci beaucoup beaucoup beaucoup، رانا وصلنا ل 50,000، ان شاء الله يا ربي منا العيد نكون وصلنا ل 100,000 العيد. تصبحوا عليا بعيدك مبروك يا سرور، 100,000 ان شاء الله يا ربي، الا بغى ربي، الا c'est pas ماشي مكتوبة c'est pas grave. انا المهم راني فرحانة بزاف بتعليقاتكم vraiment اللي راهي مشجعتني، هي اللي عطتني هذا الحماس. وان شاء الله يا ربي تكون هاد، ان شاء الله يا ربي هذا الفيديو يكون عجبكم وتصيبوا الصوالح، ولا درتوا الوصفات جربوهم وقولوا لي جربناهم، وبعثوا لي تصاوركم راني نحطهم على انستغرام. وشتاني ان شاء الله ما نسيت حتى حاجه، ونقول لكم نبغيكم بزاف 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 بزاف، واستنوا الفيديو اللي راه جاي نهضر لكم ان شاء الله على الصيام المتقطع، ما نسيتكمش، وغادي ندير لكم الروتين تاع البشرة تاعي، وانا ندير في les masques وانا ندير في les crèmes. نبوسكم بزاف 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 ونخليكم في امان الله.